Welcome to Cappadocia. Enfin رجعنا قبل ما يوفى 2021. وفات رجعنا كيف ما تفهمنا. قبلها 4 أيام في اسطنبول. نهار الرابع وفات خدينا البوس 8 متاع الليل ومشينا لكابادوكيا. دونك احنا ناخذ البوس في الليل لأن تربح ابيرجمون. دونك تبي تعدي ليلة كاملة 12 ساعة جو من 8 متاع الليل ل 7 متاع الصباح بأقل فري دو ترونسبور. خاطر كي تاخذ لافيون دونك هكاك تولي تتكلف لك أغلى. دونك احنا زوز البوس 240 ليرة تكلفت. اون فيت ما نعرفش اسكو البداية موفقة ولا غير موفقة. ما نحبش نحرق لكم المراحل. تابعوا الفيديو للاخر. سوري باش يكون طويل شوية بحكم فما برشا احداث صارت. فما حاجات ماهيش موثقة دونك جو سوي اوبليجي لي انا نحكيها. stay tuned. دونك طلعنا 8 متاع الليل. نص الليل عملنا بوز. فما زوز ولاد قاعدين ورانا. من بعد البوز تعشينا وخذتنا عيننا واحنا حاطين كرتبلواتنا فوق حجرنا. دونك غادي كاين بالظهر الجماعه اللي طلعنا معاهم كلهم اتراك. فما كان انا واختي توريست. دونك نتعاملوا كان بالجوجل تراديكسيون باسكو الاتراك ما يحكيوش انجلي. حط لي في جوجل تراديكسيون في ورايا البوس مراقبه بالكاميرا. ممنوع ان انت تحط الباج نتاعك فوقك. يو هاف تو بوت ات معناتها تحت الكرسي. قعدت قلبي ما هوش مطمئن. دونك ضربتني كلي نحرك ساقيه تحت الكرسي. عرفت ما قعدتش 100% راقده. نثبت الكرتابله على تحريك من التحريكات. دونك ان شاء الله كاين الكرسي فارغ. قمت جبت الكرتابله نلقاها محلوله. نلقى الساك صغيره اللي فيها الفلوس تحت الكرسي نتاعو. قلت له سيل فو بلي معناتها بالجوجل تراديكسيون ماي باجز اندر تشير. مدهم لي رجع قد على روحه. احنا كي حلينا الساك وما لقيناش الفلوس بيان سور. ترعبنا خاطر ان رياليتي الفلوس هذوكا هما اللي باش نعديو بيهم الويكاند في كابادوكيا. البرنامج في لحظة معناتها البرنامج اللي خطط له انت عندك شهر التالي وتحلم بيه وتستنى وقتاش تعمله في رمشة عين معناتها يطير من قدامك. دونك مشيت للشوفور حكيت له اكزاكتومون شنو اللي صار بالجوجل تراديكسيون. دونك احنا هكاك وجا بقيه الفرقه نتاع الحاكم. فتشونا فتشوا الكار وفتشوا الطفل اللي انا شكيت فيه ديريكتومون وما لقاو ابسوليمون حتى شيء. حتى من الكراسي هزوهم كل شيء. احنا في هذا الوقت يعمل 2 3 متاع الليل في قلب لوتوروت متاع تركيا عايشين فيلم اكسيون مش لا. كيفاش في هيك الوقت بالذات نجمنا نتحكموا في اعصابنا ونجمنا نتصرفوا. برافو علينا. ان فيت في جماعه الحاكم اللي جاوا للتفتيش طلع ما بيناتهم واحد سوري. دونك هو اللي قعد ترادكتور ما بيناتنا نحن زوز. القيمه اللي تسرقت هي $200 معناتها في وقت اللي احنا سافرنا يعملوا 1250 ليره. اون فيت باش نرجع بكم شويه. السطوش هذاك الصغير اللي نحن فيه الصرف حطيته انا من الكرتابله من برا. كيف هو قال لي حط كرتبتك تحت الكرسي جا بالي اللي انا نجبد السطوش سينو راه نقعد بلاش فلوس. وما جاش بالي نجبد الدولارات على خاطرهم محشيين من داخل وتحت الدبش. دونك فريمون اللقطه اللي صارت واللي يعرف معناتها بعد ما بكينا وغردنا وبوليسية وحاكم والدنيا داخله بعضها وفيلم صار فينا. عنقنا كرتبلواتنا ورجعنا لقدنا وكأن شيئا لم يكن معناتها. اذا هو حاولت بالرسمي راني نلخص على الاخر. معناتها راك لازم كيف تسافر باسبورك فلوسك اوراقك كلهم ديما فوق منك. هذيك بالنسبه لي في اللي صار الكل اهم حاجه لازم واحد يكون يرد باله عليها. هذه الفيو من الشامبر. بدينا نهارنا من جورما وين موجود لوتيل. وكانت أول وجهة على بعد 1 كيلومتر اللي هي لوبن اير ميوزيوم. ويشمل ديار محفورة في لشمينات فير وفيها زادة بقايا متاع كنيسية. كابادوكيا هي مدينة الخيول. مي مالوريزمون باسكو نحنا ما عندناش فلوس دونك ما نجمناش ندخلو. لونطري للوبن اير ميوزيوم يتكلف 100 ليرة بار بيرسون.
dream came true. Juste on dirait qu'on va le شو اللي تروح المثنية كانت ياسر محلاها. اون فيت الجيولوجي متاع كابادوكيا اللي ترجع اصلها لشوميني دو فير والبقايا متاع البراكين خلات البلاصة تعطيها امباكت ياسر سبيسيال. في الحقيقة برشا مؤرخين يقولوا اللي كابادوكيا ترجع لعصور ما قبل التاريخ، وتعددوا عليها برشا حضارات كما الحيثيين اللي اثارهم مازالت موجودة لتو. الاتراك ياسر يؤمنوا بالحسد والعين، هيك عليه في كابادوكيا عندهم حاجة مقدسة، الشجرة اللي مربوطة فيها العيون واللي تتسمى نزار بونكوك وتعني العين الخايبة. على بعد 5 كيلومتر من غورمون مشينا لشوسار، وبالتحديد إشوسار كاستل اللي هو حصن حجري من أصل روماني. فيه برشا بيوت كونكتي ببعضهم وفيهم اللي مسكر وأنباس. It's snowing. الحصن هذا يعتبر أعلى نقطة في كابادوكيا، منه هو تنجم تشوف أحلى فيو بانوراميك. باش نخليكم مع شوية تصاور. في إيشو صار ملقيناش ريستوران شعبي، نهارتها الدنيا كلها مسكرة، دونك اتلزينا أن ناكلو حاجة لوكس شوية. إذا قلنا اسمه منتي Turkish handmade, homemade. ماهوش خايف ماهوش خايف أنا بزاف ولا تتكلم برا بسم الله بيذوق لنا اللبليب التركي. احنا نطلع على اساس تجيبوا لنا الحمراء كيف نجيبها هذا صب الصحة لبليب مفوق ولا كي كسبت لبليب في بالزرت حسدوا كلهم مرة وبس. بعد الابحاث على منظومة جوجل لقينا اللي هي تطلع تركيش رافيولي. نقطة لكم نرجع نقول لكم راهي ماهيش حاجة كانت تتكلم مرة ما تعودوش ولا يا النهار الثاني كانت ديستيناسيون تاعنا إرغو إي أفانوس. مشينا أول حاجة لإرغو اللي هي مدينة ياسر صغيرة. الحاجة سبيسيال في إرغو هما 3 بيوتيز وإلا 3 سيسترز. هي ميت ياسر قديمة والتوريست الكل يجيو سبيسيالمون غاديكية باش يشوفوها. زعما شني حكايتهم؟ اليوم باش نعطيكم لوحة تاريخية من كابادوكيا and 3 sisters. هما 3 sisters وإلا 3 beauties واللي هما حاجة رمز من رموز كابادوكيا. الصخرة الصغيرة هي لصقة في الصخرة الأخرى وهذوكم الصخرات الكبار. الأسطورة فما زوز أسطورات يحكيو عليهم مش حكيتكم عليهم زوز. الأسطورة الأولى تقول اللي كان فما حاكم يسكن كان هو وبنته كانت ياسر مزيان. العباد الكل يحبوا يخطبوها هو ديما كان يقول لا. هي حبت تعرس بواحد مش بالرفض وحب يعرسلها واحد كيفهم في الآخر هي هربت وخذت الرجل اللي تحب عليه وهو غضب عليهم وقرر اليوم ما عادش باش يحكي معاها حتى اللي نهار جبت الصغير
وقالت بالك معناتها هو قلبه يحن كيف يرى صغيرها، ما سيتي با معناتها سيتي العكس، الجمله زاد نقم عليهم وقرر اللي هو باش يقتل. كي سمعت هكا دعت ربي باش يحولها معناتها هي، هو قرر باش يقتل العائله الكل، دونك دعت ربي باش يحولها هي العائلتها يا اما الروكس والا الحيوانات، وربي استجاب الدعوه وحولهم الروكس. دونك هي هذيك الصغيره هي اللي لاصقه امها، وهذيك اللي بحذاهم هما راجلها. اسطوره فينا نقول ثلاثه الهيات مزيانين يحبوا يشوفوا شكون اللي هي ازين وحده فيهم. دونك مشاو في بيرس اوف تروي باش يقول لهم معناتها شكون هي ازين وحده فيهم. كل وحده حاولت تطمعوا معناتها حاولت تطمعوا بحاجات باش يقول لها راهو انت ازين وحده، اختار وحده برك. وتحاولوا هما ثلاثه روكس، هما ثلاثه حجرات ما تنجمش تلقى كيفهم في العالم الكل معناتها. لا مانيير اللي هما واقفين بها، ولا مانيير اللي الروك معناتها الفوقانيه واقفه على العتات نتاع الحجره. فوالا سيتي سا بوان استوار من قلب الاستوار من كابادوكيا غيرشيرز. كملنا من أورغوب ومشينا لأفانوس. أفانوس بعيدة على غورومي 8 كيلومتر، هذاك علاش خذينا لها بوس. أفانوس وإلا نجم نقال عليها مدينة السيراميك، هي أول مدينة وأصل البوتري كلها من كابادوكيا جاية من أفانوس. ان فيت فما نهر يتعدى في أفانوس اللي هو يفصل المدينة متاع أفانوس على بقية كابادوكيا، واللي هما كانوا ياخذوا منهم نوع متاع طين يخدموا بهم البوتري. أفانوس هي السنتر متاع البوتري من عهد الحيثيين اللي ذكرناهم في أول الفيديو. من ارجع إلى يومنا هذا ما زالت المدينة معروفة بالسيراميك، في كل بوتيك في كل بلاصة تلقى كان الحاجات مخدومين سيراميك. دونك عندنا هذا لونطري، الاكثرية يكون لونطري ماهوش الفطور. طب باش نبداو ديغوستي هذايا اللي منظرو كي خبز الشاي. مين اما ياسر فيها كمون، فيه كمون خلطوها حاجه كمان هكا اللي غرت هناك في كذا يغرت كل نهار بالنعناع هيك السكتير. هذا يغرت بالمعدنوس، مايونيز مزينة بس في الناري والخاص، سلطة بشوية. هذه زيادة حاجة سبيسياليتي متاعهم ما بقناهاش أنا بينز. دونك بينز وبصل مش فايدة سلطة سلطة خضراء، سلطة خضراء عادية بس نقطة ملح. هذا موضوع جدا. شو هذا؟ لفت فيش مطعم فيش مطعم ولازم فيش مطعم هذا مبيع. وهذه سلطة عادية Thank you. نروحوا
305 دولار. جينا مروحين يا اخي، لقينا انديكاسيون تقول اللي فما متحف اندر جراوند بوغ لا سيراميك، باسكو البلاد هي معروفه بالسيراميك. دونك قعدنا نتبعوا في البلايك باش نمشيو نشوفوا المتحف. اي فوالا النهج اللي متعدين منه ديجا ما فما حد فارغ، اما البيوت ياسر محلاها، النهج ياسر مزيان. دونك بون ما بقالناش برشا فلوس، نقولوا ان شاء الله المتحف ما يكونش غالي برشا، سينو ما احناش باش نجمو ندخلو. شامل بال مع الموت عندناش برشا فلوس. مرسومة فيها تركيا. دونك المتحف واو. بلاش When it gets moved, it's brighter. دونك اون فيت كانت هذه رحلتنا في كابادوكيا، كملنا الفواياج نتاع تركيا اونفان. اكيد راكم تسالتوا منين جبنا الفلوس، اذا كان فلوس كابادوكيا كل تسرقوا، منين جبنا الفلوس باش عدينا السيجور بتاعنا. اون رياليتي نهار الجمعه الصباح كيف خرجنا من اسطنبول صرفنا فلوس وفضلوا لنا قرابه 700 ليره. دونك دوبلاش وصلنا ديريكت باش نقصينا لو روتور بتاعنا، حطينا طرف فلوس على جنب اللي هما دون لو كاو ما نخليوش رواحنا على ليميت، والبقيه هما اللي قسمناهم باش نجمنا نعدو بهم السيجور. بيان سور بسيم كيف وصلنا لغاديكايا الحق اونيتي غاتي من العباد اللي غادي بالكرامه نتاعهم، اللي يسمع حكايتنا كان يعاوننا. اول حاجه بديناها باللوتيل دوبلاش وصلنا. دونك قال لنا اسكو vous avez bien passé le voyage، قلنا له راهو صار. دونك قال لنا فوالا عندكم ان بيتي ديجوني اوفير دو نوتر بار بويسك تعديتوا بليله ياسر صعيبه، و اون بلوس في عوض تاخذوا الشومبر نتاعكم نصف النهار بويسك الي فيد، دونك تنجموا تاخذوها من توا اللي هي 8 متاع الصباح. هذا دو ان. دو كيف احنا نحوسوا في ايش صار، دخلنا البلاصه تخدم السيراميك وتبيع السيراميك كيف تيلمو الراجل شد فينا صحيح ويحبنا نشريه. دونك حكينا له اللي احنا ما عندناش فلوس، هنا من عنده هذا 5 حكوك كياس حافي اون سيراميك، وهو اعطانا واحده جراتوي، وزاد اعطانا زاد دي بورت كلي جراتوي، والحكه اون فيت 5 تكلفونا 10 ليرات اكاهو، معناتها بفلوسنا نحن يجيو قرابه 5000. او ميم طون ما حبيناش ما ناخذوش حاجه سبيسيال سوفينير من كابادوكيا،
اللي هما كيف ما كنتوا تشوفوا الفخار متاعهم فيه النقشة متاعهم وفيه الالوان متاعهم الاصفر والاحمر والاخضر. والاكثر سوفينير انا ياسر نحبها وشيخة عليها هي هذه. دونك هي اللي فيها 3 سيسترز اللي ديجا شفنا حكايتهم، فيها البالونز وفيها هوني الكيفز متاع تركيا متاع كابادوكيا ان رياليتي. دونك تمثل 100% كابادوكيا. وعلى فكره سوفينير راهي مش غاليه زاده، ماركه 5 ليرات حاجه كيف من هكايا. لو شومان دو تابل جو سي با سي اللي كلير. دونك فيها اي سيمبول يخص تركيا يخص كابادوكيا. هكا نكون كملنا معاكم الاختتام متاع رحله تركيا، ان شاء الله في رحله جديده. كان عجبتكم بيان سور الفيديو ما تنساوش باش تبارطاجيوها، تحط سبسكرايب، تحط لايك، حط الكومنتير بتاعك. كان عندك اي كيستيون ما تعرضنالوش نحنا في وسط الفيديو، دونك اسال وباي باي.